بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، سأقدم قصيدة بعنوان نسعى مع الصبر. يا سماح، نسعى مع الصباح ونسعى مع الليل ونسعى مع قلبك ونسعى مع شمس قمرك وشمس رياح عيناك. قد اقتربت بحبك لي بهواك. جمالك يا حبيبتي أسحرني حتى أصبحت محبك أكتب وأرسم في أهل الضربان. كيف لا وأقلامي ترتعش بشمس عيناك بشمس قلبك. ذراع الأيمن ذراع الأيسر وكف الأيمن وكف الأيسر يشتاق إليك كالشياق الصباحات والشياق الأرض المطر والشياق البحر القمر والشياق النهر الرحيق والشياق قلبي لقلبك. لولا مستحيل قطعتك يدي أمامك ووجداني أصبح يسأل عنك كل لحظة. سألت عنك الجمال قالت أرأيت مثل ذاك الجمال. سألت عنك الشمس سألت عنك القمر سألت عنك وسألت حتى لم أجد جوابا يا محبوبتي. سألت عنك الحجر سألت عنك الرمال سألت عنك شاطئ قلبي تقلباتي. لم يقل إلا كلمة واحدة إنها المحبوبة المنتظرة. نسيم قلبي أصبحت نافذة قلبي أصبحت بوابة وجداني وغرامي في أعماقي. محبوبتي يا سلامي آهاتي دفعاتي. ألا ترين شرودي ألا ترين بأن يدي تغترف في مقلتك. حدثيني عن حبي بحبي بحبك. لك كل حين كل محبة كالبطل في كل يكفيك أنك كنت صرف الصبر منك. إن ظل حبك مهلك والله لوم أهلك وقلبك وجدانك. لومي زمانك أنا يا محبوبتي يا خيالي يا أحلامي. سأبقى بين يداك مرتجفا سأبقى شمس قلبك سأبقى وقلبي بقلبك. آخر كلام ويبقى عيوني في عيونك. تبتسم من وجه السماء تبتسم من البحر. فأصبحت مثل مالا مثل طفل يركض وراء أباه. أصبحت مالا مثل نجمتان تلتحق مع بعضها البعض مثل النجوم التي تلتحق مع بعضها نفس الليل. محبوبتي أميرتي يا كلمات أشعاري أقلامي آخر كلام سأكتب بقلمي. أقول لك إني أحبك إني أشتاق إليك إني أشتاق. والشوق يحن للحنين يا محبوبتي أميرتي يا سلطانة فؤادي يا ملكتي. أحبك من قلبي إلى قلبك سلاما من فوق أقلامي إلى سلام إلى قلب عيناك. أحبك من فؤادي إلى مقلتاك يا محبوبة أميرتي أحبك سلام.